صباح النور عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة في هذا النهار يا ربي. مازالين في سوق السبت عند اختي، جينا عند الجزار، ها هو كيف ما تشوفوا معايا باش غادي نتقداو اللحم. بغات تشري اللحم، بغات دير واحد الصدقة نسميوها، لان جات من العمرة وبغات تعرض كاع على جيرانها والعائلة وكلشي. ان شاء الله الله يدوز كلشي بخير وعلى خير. اول حاجة غادي نتقداوها النهار ديال السبت اليوم، السوق ما عرفتش انت غيتحط هذا الفيديو ولكن راه السوق ديال السبت هذا، وحدا السوق كاين هذا المحل هذا ديال هذا الجزار اللي كيبيع اللحم كيف ما كتشوفوا معايا هكا. الصراحة عنده اللحم زوين، تيجيبوا لي ولاد اختي من عنده اللحم، عنده اللحم رائع. ولا كليتو عند اختي ولا شي حاجة، اللحم عنده رائع زوين بزاف. كان جابوا لي في رمضان وطيبناه، كنجابو من عنده المخ. المهم عنده داكشي زوين صراحة، وفتي اللحم ديالو طري، ها نتوما. المهم راه هو كيحكم براسو كيف ما كتشوفوا هكا. المهم غيتقضى واحد الكمية كثيرة على حساب الصدقة وصافي، وغادي ندوزو مباشرة دابا للسوق. سالينا مع اللحم وغدوز اختي دابا غتقداو ال dessert. ال dessert تفاح، ها هو التفاح صباح كلشي غالي اليوم، ولا ما عرفت مع الصباح بكري ولا ما عرفت شنو. المهم اثمنه شوية طالعه جاتني انا في الصباح par rapport بني ملال. اثمنه اللي كنشوف بحال مثلا التفاح دايرين ليه 280، ولكن خلاه لينا ب 260. انتم كيف ما تشوفوا تفاح زوين صراحة نقي، هو هذا كبير. والبنان حتى البنان صابح ب 280 حتى هو. خداو التفاح خداو البنان، ها هو كنشريو من عند هذا السيد هذا، تقدم من عنده اختي و en même temps كتخليه عنده اللي كتعرفوا هذا client ديالو اللي تقداتها دائما. انا كنجي عندها شحال مرة فيما جينا السوق كنجيو كنمشيو كتقدا وكتحط عنده تتجمع كلشي صافي. وعاده نمشيو باش تبقاي تدوري في السوق، تبقاي تهزي من هنا ومن هنا عاوتاني الليمون وداك الشيء ثقيل، وكنحط كلشي اللي هزيناها كتحط عنده. هنا جينا عند مول النعناع عاوتاني، تهز عاوتاني النعناع وديك سميتو التخليطه وكاع داكشي باش كيعمروها حتى على حساب. كاين الناس، كاين اللي كيبغي النعناع، كاين اللي كيبغي تخليطه. تيميجا عجبتني انا، ما هزاتهاش، قلت لها تيميجا ضروري قالت لي نهزوها حتى هي وصافي. والخوص وهذا كيبيع هذاك الشيء والقزبر. شوفوا هاد النعناع شحال حرش، دينا منه عجب امي كيعجبها النعناع بزاف يو صافي. والقزبر كيف ما قلت لكم والخوص كاع دينا داكشي فليو مهبر مسبل كلشي زوين الصراحة وطري. كيجيبوا داكشي النهار ديال السوق كلشي كيكون جديد، كيجيبوا داكشي باقي طري fraîche. والمهم حنايا مطيشه ما نعاودش لكم طرية بزاف، مطيشه ب 80. ها القزبر ها هو شفتوه، الخضرة شوفوها، شوفوا القرعة مثلا، اللوبيا، كلشي طري كلشي باقي تيشعل. مطيشه ب 80 كيف ما قلت لكم زوينة حتى هي، خدينا من هذاك الشيء باش عرفت الثمن. او هنا جات عاوتاني خدات الفلفله الحارة والحامض، وخدينا واحد القريعه غا صغيرة، خدينا جوجات الصراحة، وحده ليها وحده ليا، ماشي هادي اللي هكا مديره هكا مهبره مع الجناب ديالها. وهنا عجبني غا هاد السيد جالس داير واحد الشكاره وبارك على الميزان وتيعبر داكشي قديم. المهم غنوري لكم الاجواء ديال الجيل القديم بزاف ماشي غير شوية. خدينا البطيخه اولا السويهله حتى هي، ها هي كيف ما تشوفوا هكا، خدات هاد النوع هذا زوين ولكن حلوة، ملي مشينا للدار وحلينا منهم واعرين زوينين بزاف. ايوا صافي. والفكوس، الفكوس داير 150 ريال، انا عاقلة على الاثمنه، 150 ريال. القرعة الخضراء حتى هي 150 ريال، وبطاطا 80. المهم البطاطا شوفوا كدايره باقا بالتراب ديالها باقا جديدة، شفتوها. هزيت هذيك قالت لي اختي راه هزيتها مثقوبه قلت لها وحيديها ما قلبتهاش كاملة. خيزو 70 حتى هو هزيناه. البطاطا هذه سميتها البصله، ما شفتش اختي ملي خلصاتها ما سمعتش الثمن، لحقاش كنت كنختار شي قريعات صغيورين ما سمعتش الثمن، حتى شفتها تتختار فيها تتهز وصورتها، وانا كنت كنشت غير هاد القريعات وانا نحوال عليهم صغيورين فتيين، يلا قالعينهم وحاطينهم 240 الكيلو. هادي قال لي فيها الوريضات ديالها، هادي غلا من الاخرى ب 150، الاخرى هادي ب 240 قال لي الكيلو، الا بقيت عاقلة مزيان عاقلة. هزيت منها غير نص كيلو، قلت لي بغيت هادوك الوريضات لان déjà خدينا من عند الاخر مول الفكوس، خدينا من عنده القرعة. ايوا المهم ماشي مشكل، ها حنايا دابا تنتقداو وغادي تنهزو. جينا دابا عند مول الدلاع، جينا ال marché ديال الخضرة هنايا، ماشي عند الخضاره الدخلانيين، خرجنا لعند ال marché وغادي نوري لك واحد السيد كيبيع الدلاع هنايا، عنده داكشي زوين صراحة. وغنعطيو الدلاع، الدلاع اليوم راه داير 90 ريال جملة، وحنا تنبيعوه في 100 الان، يلا جعل بها الناس تسقط 120. وانا بيع البصله بدرهم، ها عباد الله بيع البصله بدرهم. يلا. هانتوما. والدلاعات ها حلاوة والماء. يلا اللي ما بغاش سير عبارة. شنو مشماش الميرا هو زوين. صح ما طيب شريتو البارح بلي مدال طيب على مزيان. يلا مشاو. 16 و20 16 100 درهم. طبيعي على حسابك. لا ما طبيعي بلاش. بلاش. زوين زوين اخويا، بحال داك اللي شريتو عرفتي بان الخاص من فوق بركي عليه رطب من تحت. دار لي صفرات لي صفرات. ولا راه طيبة. طيبات بغينا مع الوالدة عافاك. وحنا غنتهلاو فيها ولا كاع معنا. غدا معاك. هي نادي مولات القناة اللي معنا دابا هاد السيدة هادي القناة ديالها. كاين السبت في ال marché راه عنده كل شيء زوين، كلشي عنده طري، عنده كلشي fresco. يلا. الاخ الفرقة. عيدنا من عند مول ال dessert دخلنا للسوق عاوتاني هنايا. شوفوا الزيتون كي داير ما شاء الله، ها انتم شوفوا معمرينه بالزعتر طري، الزيتونات تيشهيو تيشهيو. ها انتم حاطين. المهم صورت غير باش نوري لكم الاخوات المغتربات اللي بعادات اللي ما كيشوفوش الزيتون يقولوا لنا ما حشمتيش تتوريه لينا صافي. المهم ها انتم حامض مصير كلشي حاطينه هنايا. وهنا مع الدخلة بان لي واحد الراجل عنده الماكينة، والله ما نكذب عليكم فكرني فاش كنت صغيرة، تكون عندي 7 سنين ولا قل، ونمشيو للسوق وكاين واحد هادشي ما بقاش في الاسواق ديال بني ملال بعدا دابا ولا بعدا ما كنشوفوش. واحد السيد داير الماكينة وكيخيط مسكين. هادشي فاش كنا صغار كتقطع شي حاجة تيديها لواحد للسوق، حنا واخا امي كانت عندها الماكينة وكانت كتخيط لينا كلشي في الدار، ولكن ملي كنا كنمشيو للسوق كاين بحال هاد النوع هاد الراجل هكا تيكونوا الرجالة تيخيطوا في السوق، اللي بغى يخيط شي حاجة كيخيط عندهم. هادشي نقارض الصراحة، ولكن هنا في سوق السبت مازالين. دزنا عند مول الخل تا هو، هذا كيبيع التي ديال la machine ديال الحوايج وكيبيع الخل، 3 القريعات هكا صغارين ب5 دراهم. اختي خدات منهم تا هما، قالت لك باش ناخذوا العيالات تيبغيو يغسلوا بيه الدجاج مع الحامض ولا شي حاجة نديوه معنا على الوقت يكون في الدار وصافي. وحنا غاديين نشوفوا مول ال glace تا هو تيدور داك ال glace ديال زمان تيكون تيتلصق بوحدو تيتعلك. شفت واحد الراجل اخر عاوتاني عنده الماكينة هنايا، شوفوا الماكينة عرفتي شحال من عندها من عام، ضاربه سنين وباقا خدامه ومزيانه. وفين تلقاو بحال هذيك الماكينة؟ وداك السيد كبير ما كبير الا الله، وعنده صحيحته مسكين خدام في هذيك الماكينة تيبيدل برجليه، وهذيك الماكينة هي اللي خلاته مسكين قوي وتيبيدل. يو صافي حنا خارجين اللي شريناها تنديوها. هنا بانت لي غير الحنة والسواك، هزيتهم تا هما صورتهم معاكم باش تشوفوهم. والناس غاديين جايين، السوق عامر الصراحة، الناس بزاف كاينين في السوق، كاين الرواج. ايوا حنا غاديين بشوية بشوية، اللي شفناها نعرفها جديدة نصورها لكم تشوفوها تكتشفوا معايا الاسواق. كاين اللي ما كيمشيش السوق بحالي انا، غير اللي جيت كالوناسه بني ملال راه نعاود لكم راه شحال من عام ما ماشياش للسوق ديالو. وهنا مول الحلوى عاوتاني، هاد الحلوى اللي كانت كنشريوها من قدام المدرسة فاش كنا صغار كيحطوها لينا، كيبيع لك وحيده 10 ريال ولا مع جوجات هكا، تلقاوهم فاش خرجوا من استراحة ولا فاش نخرجوا من المدرسة. تالي كانت تجينا بنينه، اش غنقول لك. ودابا فين هي المعدة باش ناكلوها؟ ايوا المهم كنشارك معكم كلشي، خليكم معنا دابا حتى نمشيو للدار وغادي نوجد الغدي، وانا اللي غنطيب لهم الغدا. عيطت لاسيه قلت لها بلا ما توجدي، انا اللي غنوجد لكم اليوم. حطنا هنا عاد الدجيجه، ها هي شديناها فرعناها من الوسط على جوج، شديتها وبقيت تنطحبها هكا بالموس، ما بانت ليا شوية قاصحة، الا كانت عا صغيرة بلا ما تقبوها ما تحتاجش. المهم راه تقبتها هكا. وعندي هنا الثوم، اسيه هي كتنقي في بطاطا تحط هنا صافي. وغادي نشد هاد الدجيجه دابا ونحطها هنا في الطاوه. غادي ندير واحد الخلطة، غادي نجيب واحد البيصيل، كاين الزيت déjà هادي اللي تحت صافي، نحيدو الزيت هو الاول يا ربي. غنديرو هنايا شوية ديال الزيت، الكمون، غنجيب الكمون شوية مليحة صافي. ها الكمون غنديرو هنايا هكا، وغندير شوية مليحة معاه ونخلط هادشي مزيان، وغنزيد عليهم واحد شوية ديال الاوريغانو. تجبدوا لي اختي راه هي لتحت تتجي، غتجبدوا لي وغادي نرش عليها حتى هي. وغادي نجيب هنايا وغادي نبدا ندوز عليها كلها هكا، غنحاول كاع هاد الدجيجه نمارينيها مزيان، نحاول ندخل فيها هاد المليحه مع هاد الكمون. صافي هاد الدجيجه هي درتها هنايا وخليتها تما. وهنا عندنا البطاطا، درنا واحد 6 حبات كبار وغادي نقطعوهم هكا مكعبات صغار، وغنقطعوا معاهم الثومه حتى هي قطعها حتى هي هكاك صغيرة، كل وحده قسمي على 4 ثاني، قسمي على ديري على 4 فرعيها، ها هي غتجيبوا لينا ورقي دابا هكا صافي. ديروا الثومه هكا، حاولوا ترقوها مع البطاطا. غنكملوا هادشي وغنجيبوا اليازير حتى هو، ما كانش غادي نجيبوا سميتو l'origan ولا الزعتر. صافي نكملوا هادشي غادي نوري لكم عاوتاني اش غادي نديروا مع هاد البطاطا. هاكا راه داخل ليا، يلاه هادي هذاك اوريغانو الزعتر ديالي ضرب شتا الحجوجه ياك خديجة، فيه البركة ديال الحج. والله الا قالت لي عطية لي نديه معايا لا تضرني المعدة. العمرة العمرة داتو معاها وقلت لها عطية لي دابا بغيتو. بلاتي نحيد هاد المطيشات، هادو راه قدامات. امي هاكا ال sac ديال المعدنوس. وين خصني قبله؟ عطينا نفرغ لك الطبيله وراها. خليني انا نكمل بطاطا. شوية الزعلوك هذا واعر. انا غنرجع البطاطا ديالي ها هي الدجيجات، ها هي غندير فيها بطاطا مليحة، نزيدها شوية والزيت. شنو هو الزيت اسيا؟ ربي المحليه الكميكه ديال الاوريكانو. ديري الزيت. هاكو التويمه تحتاجي اللوبيا؟ لا. ما عرفت، خلي لي على القرعة الخضراء ديك اللي شريت فيها الوريضات، امي كاس غيقرا. شوف واش بركة. عزيزي بارك عليك. صافي دير لي الاوريكانو دابا. ما كاينه والو. شوفي شحال من وحده ديال القرعة كاينه. ايوا. لا لا. لا، هي قديمة بعدا كانت. عندكم شي شكاره باقي ما حلتهاش. غنديرو اوريغانو ولا الزعتر، ها هو صافي رشي على كلشي. بركة. ها برك، حركي كلشي بيدك دابا. ها انت شوفي عطيها الحامض. فوق الدجاج ديري شوية فوق الدجاج. هادي راه فاتش. صافي غندخلو دابا كلشي هادشي للفران. يا امي ها هذا النعناع. هذا فليو. هذا فليو، هادي تيميشه، هادشي مخلط كلشي. ايوا راه هادشي يتخلط، بغا نديري كل وحده. لا انا في الدار تندير كل وحده. ها. انا في داري تندير كل وحده. لا لا. هي حيت ليه الزيت لا. تنعرف نهز. لا تقول التخليطه. حيت مخلطه. ايوا. هادي زوينة، هذا جواب عندك مزيان. قلت لك علاش تيقولوا لها التخليطه، حيت مخلطه. معنا جوج قريعات من السوق ها هما. كان عندنا واحد الطرف اخر ديال القرعة حمراء، ها هو تا هو درناه هنا. غنديروا ليه شوية ديال الزيت، شوية مليحة صافي، وغادي نخلطو كلشي وغنديروه حتى هو في هذاك. غنطلعو مع الفران كاين في السطح، غنطلعوه السطح باش غادي نديرها فوق هذيك البطاطا وغنحركو كلشي وغادي ندخلوها كلشي غادي يطيب مجموعين. ملي كملتي النعناع ودزتي القزبر، القزبر والمعدنوس والقزبر تبارك الله عامل الزينة. شوفوا كنسبلها مزيان. والريحه خارجه منه. كاينين الفلاحة هنا. هما في الطاليان ما كاينش فلاحة، عا ما تياكلوش طاليان. يعني تيديروا الدواء. وهاد الدواء كلشي تيديروا امي. ايوا لا اله الا الله. محمد رسول الله. خدمة اليوم كملات القزبر والنعناع جيتي واه لهاد الزلبانه. حتى هي تحيدها. هي نحيدوها، نحيدو النقاطه. صافي الو دات راسها واحد شوية، غنديرو فيها هاد القريعه هكا وغادي نحاول نخلط كلشي دابا. خلط خلط، خاص دير لينا مع هاد البطيطه نسب داك الاوريغانو والثوم. صافي غندخلوها لتحت هنايا. الدجاج ها هو هنايا حطيناه باش يطيب دغيا. صافي غنسدو على كلشي وغنوري لكم بعد ما غيطيب ان شاء الله. ديري نشوف. ها تتصور. رقيه هذا راه طويل شوية هذا. عرفتي تيحرق امي في الفم. هو هذا اللي نضغطي من من عند هذاك شديت من عنده واحد العرش، عرفتي ولا فمي تيزنزن. مرة نقات النعناع وفليو وديك القيمة كاملة هي الاولى، دارت موراها القزبر والمعدنوس، دارت دابا جلبانه، دارت دابا ودابا هي في الزعتر. سقيات هادو راه مهمات. هادو هما الوعرات. بغيتي الحق راه، بغيتي الحق راه نقي. ياك عرفتي راه تشوفيهم حاطينهم مقوطنينو مزينو تيبان. لا بحال كون اللي دايرة تكوا كحلات ولا اللي كان شي ربيعة. ويلا كون عطيتك 1000 ريال جيبي. راه تيكونوا هما بلا السوق عندهم هنا. لا عاد السوق. صح. عاد السوق. موجود. شلوح في الجبال. باش يجمعوا هادشي راه ما ساهلش. هاي هاي بطاطا كولات، بطاطا كبير ملات. هذيك وقيله. حتى الدجاج هاك عاد دورتيه فين ديك الليقه؟ ندورها بهذا. داك تتحرقي. الدجاجة ما نقلبوهاش لا، الدجاجة خصنا نحيدوها واحد شوية وحيدوها. حرقتي حرقتي لا لا يدك حرقتي، جري اختي هذيك دوريها. هاد الزعلوك حتى هو صايبوه كلشي، البطاطا وجدات، الدجاجة وجدات، شوفوا الالوان ما شاء الله، فليفله حمراء صفراء خضراء والباذنجان كلشي مشوي. شوية في الفران. فران حيدنا لهم قشور بلا ما غسلناهم بلا ما وصافي. وهنايا الشرموله ديالهم درتي فيها هنا، دارت غير القزبر والمعدنوس والمقيله وشوية ديال الثوم وشحراتهم شوية قالت لك، وزدت عليهم واحد شوية ديال الصلصه ديال الطماطم ديال الدار. ودابا غادي دير ليهم الهريسه ديك السودانية ولا الهريسه الكمون، هاد الطماطم ديال الدار اللي مصايبينها واحد شوية قالت لي من القريعه درتو كنبقى، وزعلوك راه هو مقرد وصافي. وكتحركوا مزيان هنايا قبل ما تحطوا رشيده هي اللي كتخلط فيه. وقالت لي غنزيد واحد شوية كيكة ديال الخرقوم تيصايبو تا هو تيجي فيه زوين. يلا خويا كلشي تما صافي غنخلطو وغنوري لكم تا هو. شوفوا الزعلوك هو وجد، حطيناه في هذا تمقيلات. بالتمقيلات، وغادي ندوزو غنديهم الطابله نحطهم هما الاولين. رشيده هي كتقاد في décoration ديال الدجيجه باش غتقادها في هذا البلاطو هذا. ها الدجيجه هاي غنجيبو لها البطيطه نحطو حداها، ياك غديري حداها البطيطه نحطو à part. حنا تنحطو دابا اللي جبت تنوجد تنحط هنايا، حطيت الزعلوك هو الاول، حطيت طبيصلات. حنا غنجيبو دابا الدجيجه، السلطة ديال ال fruits ها هي درناها، داكشي اللي كاين درناه هنا، درنا معاه شوية الكركاع والتمر والنعناع والزبيب والتفاح والبنان والبطيخ مشماش ليمون صافي. هاد الدجيجه قاداتها هنا، غندير لها دابا هاد الخضيره البطاطا والقرعه، هادو تيجيو رائعين. شوف كيف مقرمله والبطاطا تكون طايبه معلكه. بسم الله. مطوره كاع بها دابا مع الجوانب. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الغديوه ديالنا. نتمنى تكون الاعجاب ديالكم هذا الروتين ديال هذا النهار، شجعتكم القناة، والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش like و partage. مع السلامة.